اذا عطيتي وقت لراسك اكثر يقولوا عليك اناني. اذا ما جاوبتيش على كاع الميساجات اللي كيجيوك غيتديرونجاو منك. ما كنتيش ظريف معاهم ديما يقولوا عليك انت خايب. اختارتي تمشي في طريق انت اللي اختارتيها غينتقدوك ويقولوا عليك تبدلتي. كنتي صريح معاهم ما يعجبهمش الحال، واذا قلتي لهم لا على شي حاجة غيتعصبوا منك. هذه الطبيعة ديال الحياة، هي هكا دايرة. الامور ما عندهاش علاقة بك انت، ما عمرك غتقدر تتحكم في الهضرة ديال الناس او الراي ديالهم فيك. فعلاش انت غتضحي براسك باش ترضيهم هما؟ انك كتحاول تخلي كاع الناس تبغيك شي حاجة متعبة بزاف ومستحيله. غتلقى راسك دائما ما عندك طاقة، وحتى السلام الداخلي ما يبقاش عندك. شتي الهوية ديالك وشكون انت ما تبقاش عارفها. المسالة ماشي انك تكون محبوب او مقبول عند الناس، المسالة انك تبقى انسان حقيقي وتعيش بطريقتك. ماشي ضروري تتغير على قبل شي حد ولا شي حد تغير على قبلك. يقدر يجيك هادشي اللي كنقول لك صعيب شوية، ولكن في الاخر على الاقل انت انسان حقيقي بينك وبين راسك.